والله ما طيح لك. روح شرب الماء، لا روح حتى تخلصني. قهوة لاتاي، قهوة موس ياه، لاتاي بالنعناع، حاجة سخونة ياه. قهوة لاتاي، حاجة سخونة ياه، قهوة موس لاتاي بالنعناع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عباس. انا عمي ابراهيم. اروح حبيبي. انا جاي. العب. ايش ايش؟ ها جيب لي زيت كولا كولا وانت غلق. الله يغلق عليك وكما غلقتوا عليا شرط. ما تروحوش تلعبوا بعيد درك. راكم هربتوا لي المشتريه. تحشموا. سبحان الله، وين ما تشرك فمك نغسل ال partie. يا فلاش صار كي نهضر انا تخسر انت. واش خسرت لحم والديك؟ راك تلعب على القهوي. لو كان جيتوا تلعبوا على الحفافه نقولوا حفافه يا سيدي، نديرو خسرنا في اربعة وحففنا في اربعة ومن بعد شي يصير؟ من بعد اللحية، ومن بعد هذه اللحية نتاعك، بعد اللحية فريفي مشطه، ومن بعد فريفي ومشطه هذه. روح الله يداوي حالك، روح الله يداوي حالك. لا حفف روحك، خلص خلص. انا عمي ابراهيم. كيما العادة عمي ابراهيم. ايه بسم الله. قول في بالهم مع الحفاف. الله يعرف بلوه مسكين. وحبهم يلعبوا على الحفافه ومع القهاوي ما لعبوش. وي يعني جاي. حقك حتى لي. نهار والو عمي ابراهيم من عندي. صح. قهوة لاتاي. كاو كاو سخون وبنين. حاجة سخونة ياه، قهوة لاتاي، قهوة لاتاي. يا سيدي انا جينا تقلق فينا تقلق فينا. واش؟ كيفاش هذا؟ واش هذا؟ واش؟ جبتها؟ يا لا جيب. نعطيها لك درك. bien sûr هاك. ها يا سيدي. قهوة لاتاي. شوف شوف. عمي ابراهيم صحيت، ايش ما بيك من الزواق هذا ولا؟ ثقافة انت تسميها زواق؟ ثقافة ثقافة، هذه قالت ثقافة، ندير بها غير باش نشيخ. ها؟ حتى انا الزواق تاعي راه نديرو بالشيخ. 120 يا خويا بزاف. ساعدوك ولا عجبك نساعدوك، شحال تخليهولي؟ واش عبد الحافظ ما تنساش تروح تجيب صابون. خليني ومن بعد يشوف لينا كيفاش. ساعدوك ولا عجبك اعطيني 110 ودع. دحمان دحمان واش كاين؟ روح روح عيط الباب راهم قريب يلحقوا الضياف. ادخلي برك ادخلي. راني داخله، روح انت برك. وعلى سعدي بوه. فتيحة فتيحة. واش كاين؟ قلت لخوك يروح يعيط لباباك. ايه قلت له من قبيل وقال لي رايح. روحي نغسل الطنجره اللي فوق النار وروحي عاونيني في الحوايج. ايه قولي لي يما، الضياف هادو اليوم جايين براويه. روحي نغسل النار وروحي. ما عليه ما عليه. براويه ها هي وحده. قسني كلمات ليست كالكلمات. اوف هذا باباك راح يهبلني. خالك وخالتك قريب يلحقوا وهو مازال يدومن. انا خالتي هادي مانيش فاهمه، ماشي عويدها تجي تفطر عندنا ولا راني غلطه؟ يا فتحه يا بنتي سجيك ما تزيديليش همك، هم باباك يكفيني. حبيتي تعرفي علاش عرفتهم الفطور؟ إيه علاش؟ على خاطر خالك راح يبد الطاكسي لباباك باش يخدم بيها، وعلاش راني نجري؟ وخالي هذا ماشي قلتو عنده هنجر تاع سيمان والياجور. هي الغافلة، باباك الطماه، خالك يحب ياكل في كل طاجين. كيفاش هذا في كل طاجين؟ يحب يقول يخدم في الدولة ويخلص، ولونغار والطاكسي زيادة. إيه. شكون هذا الغول اللي عنده 3 شهريات وطمه؟ اطمه باباك والقافز خالك. هذه عندك الحق فيها. بابا صح مطنه، mais خالي واش معناتها؟ trabendiste. اسمع ما تزيدش تعاود هذه الكلمة، سمعت؟ خالك راح يجي يفطر معانا ويترافيكي لنا. يعني من الطاكسي لبابك يخدم بها. هيا طير عليا، طير، روح عيط لبابك غاول. ترابنديست. كاين غبرة بخات لك يا عم ابراهيم. عرفتني تاع غبرة انا؟ ياك انا نبيع الشمه والدخان. شوف نحطك والله هنايا، انت قاعد نعطيك الدخان من كله، دنهين مربور وكلش، ولا تبريكولي شوية تجيب مصروف. وعلى ما تخممش على بابك انت، نهار كامل هو قاعد هنا يلعب في الدومينو، على ما تدور له طيب قدامه وانت عم ابراهيم فهمني. هيا كمل ابدا لكم ان شاء الله. هي لا ما تعرف صلاحك. هيا عرفت مش قلت لك. يا روشي يا روشي ارواح يحكم الترك يحكم صح. الطبلة درك نجي. قبل ما تسقسي شوفي السلعة، شوفي السلعة كيفاه دايرة. السلعة تاع الجابون شوفي تحكمي به ما على بالك. هيا شوفي شوفي. الشيخ الشيخ راهم يعيطوا لك. راه دوك نمشي راه. ها روح. ما نروحش، كدي العجوز لو ما تجيبوش غير ما تجيش. والله نعل بوك وبوها. لا معنا الشيخ. ما عنديش لا. هيا خلاص. نعم. هيا فاتحة بنتي كملي تبقي هاد الحوايج وانا نروح نشوف خاوتك. امل هذا لاختك وجدي طابله. ايش هادو خردة؟ وهاد الكواع شكون قطعهم؟ هذا انت سيدي عليا. والله ما انا يا شمسو. شمسو سيدي علي. شوف انت ولا شمسو غاولو، ارفدوا عليا هاد الخردة غاولو دوك يجوا الضياف. هيا هاك هاك ودي خالتك الكوزينة واسيهم. هيا غاولو هاك غاول غاول غاول. هاك روح روح. ماشي قلت لي تروحي لعرس اليوم؟ لا لا انا ما نروحش. ما راكي وحدك مع اختك؟ ايه فريد لعبنا شوية جيتار على يسجيك. انا؟ ايه ولا لا لا. سبحان الله يجيب باك. ايه امل واش البابين بسرعة؟ فريد تو يهضر مع فاطمة. فريد يعطيك الصحة ملي بعتك تشري الخبز هذا وين جيت؟ مساء الخير خالتي زليخة. مساء الخير، هيا ادخل. هاني جاي. ها ها وزاك علاش؟ كيفاش ما نزعش؟ كنت راح ندير شطيط حجاج وفي خاطرك درت الطعام. ايوا علاش درنا طواجن قبل؟ وايش؟ قول لي يرحم بابك. ها واش من هضره عندك مع بنت التراباندو؟ انا نكسر ثقافة. بو على الثقافة بوه. وهذه ماشي ثقافة. هذه ثقافة تاع les voyous. ارفد الخبز وروح الكوزينة صح. سيدي ابراهيم انت مليح كي درتي الطعام نحبو انا. جا الشيخ. واش بيه الشيخ؟ هذا وين جيت انت؟ روح وجد روحك دوك يلحقوا الضياف. هات دير la cuisine. ما تصبش البنان. لا مرة اخرى جبت لك زعلنا مع خير. نموت عليهم. هذه كيف؟ فتيحة فتيحة يما وشنو تاني؟ كملي حطي الكيسان والسرابت، انا نروح نوجد روحي. ما عليه ما عليه روحي. ما تنساش تطفي على الطعام. ايه. فريد روح جي حل الباب وقيلا هما اللي جاو. اوه خالو صح فريد على سلامتك. اها واش صار لكم هذا؟ راكم كامل بالكاسكيطه. لا موضة لا موضة خالي. لا موضة لا موضة. اسلم فريد. لاباس. واش راك واش يماك؟ هذه غيبه. هاي دوك تجي. واش نعمل؟ طبلة تاع الدخان الخليفة. عند الروجي. وش بيها الكاسكيطه تاعك دايرة؟ اسمع الحاج، رد بالك يسلبحوك ولا فهمت؟ عارفك انت غير تبدا تهني ولا على بالك. والله غير توحشتك يا خالي. الله يسلمك يا فريد. واش راك مع الصحة؟ لا باس لا باس. لا الصحة باين في وجهك والله غير و les affaires commerce يتمشى شوية. كاش ما بقاو les affaires ولا ال commerce ولا وانت باش ما راك تخدم؟ باش ما بقى خدمة. هذا تفوق. ايه مازلنا في التفتيش. دحمان. ها وجا دحمان، ها كبر بسلامته. الله يسلمك يا خالتي. ويماك وين راهي جاية؟ كيفاش دحمان، كاش خديمه ولا؟ دحمان يسلك راسه، الله غير طاف الشاطر سوا سوا. طبلة عند الروجي يخدم الخدمة. على سلامتكم. يسلمك. وش راكي زليخة؟ وش راكي مع الصحة؟ يسلمك. وش راك سيدي؟ الله يسلمك لاباس. وش راكي؟ الله يسلمك. هذه غيبة؟ لا لا يغيبك، غبنا شوية ورانا جينا. غير الجبال اللي ما يتلاقى. ايه عندك الحق. بو ربيعة نحي حيكك. ايه ندوزو لهيك نقعدو انا وياك. روحي. الحاج برا راهو يصلي. اوه مازال العصر. هاو يخلف. الحمد لله يا رب. الله يقبل. واش راك سيدي بوعلام؟ الحمد لله. واش راك ربيعة؟ واش راك سي احمد؟ لاباس. مرحبا بك. الحمد لله. مرحبا بك. مرحبا بك. صح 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 صحيت صحيت صحيت. مرحبا بك. وكيفاش هذه غيبه؟ اسمح لي كنت نصلي. الله يقبل. امين امين امين. ماذا راك لاباس؟ غاية الحمد لله. ها درك عندك الدراري راهم كبروا ولاباس، يخدموا عليك شوية وينحيوا لك الميزيريه ان شاء الله. هادو نحيوا لنا الميزيريه هادو، واحد شاد الحيط والاخر كاع النهار هو تشنن تشنن تشنن، حسب الخدمة غادي تجي تحوس عليهم، شي هما يروحوا يحوسوا على الخدمة. يا الحاج راك شافي في وقتنا حنا. يا حسرة. ها نجريو الليل ونهار نحوسوا على ديك الخبزة المحانه، وين جات نخدموا ما كاش، وماذا بينا حتى النهار ما يخلصش علينا وما ندخلوش للدار حتى ندخلوا الخبزة ديالنا معنا. اسمح لي يا خالي، كي تهضر على الخدمة بكري ماهوش كيما درك، ماهوش كيف كيف. كيفاش؟ بكري الخدمة كانت تتلاوح وين تخبش تصيبها، اليوم والله وتبات واقف ما تلقاها. ها كاينه كيف كيف. علاش ماشي كيف كيف؟ كي بكري كي درك، الخدام خدام والفنيان فنيان، وبكري كانت الحالة صعيبة ماشي كيما درك. يا ارد معاه ارد معاه كوزينه، نوض نوض كوزينه. عميتها. شفت ال qualité هادو اللي كنت نحكي عليهم. ايه عندك الحق. شوفي يا اختي زليخة، الا تفهموا الرجال قولي ربي يفرج عليكم، ولا واش قلت الحاج؟ سوا سوا سوا. ما نسالش خيرك يا اختي ربيعة. سي احمد شتا كنت تقول لي قبيل؟ قلت لك الشبان تاع هذا الوقت يحبوا يخدموا غير شوية ويصوروا بزاف الدراهم. لا لا كنت باغي تقول لي حاجة قبيل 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 قبيل. ايه الطاكسي، عندي طاكسي فيها compteur فيها كل شيء. الطاكسي ربحته ولا؟ لا تاع المجاهدين. عطاوها لي المجاهدين. وانت ما درتش كوارتك؟ ما قدرتش ما قدرتش. خلو انت درت الجهاز انت؟ خالك معطوب هنا. يا قلت لي نسلم ديك الخطرة. خالك معطوب قلنا، فهمت؟ تخدم الجبل يكون طاح في الجبل. خالك مجاهد. اسمعي انت ما نقعدوا بالجاول. ايه درك درك. ربيعة نوضي روحي تقعدي وانا نجيب الطعام. ما عليك. بسم الله. ريح ريح. هذا وين تجيبي الطعام؟ يا كتشوفي ما عنديش عشرة يدينا. انت تبيك غاوي. هيا انتم روحوا للبيت، روحوا روحوا. يما انا درتينا. من بعد تاكلي تشي حنا. روحي روحي. فريد كلي من جهتك كيفو. تفضل سي احمد تفضل. حيت هاني ناكل غير لاباس. حلوة حلوة هذه حلوة. ذوق ذوق ذوق. ربيعة. هاو قدامي الحاج، هاو قدامي. ذوقي يا حلوة. سي بوعلام، اذا كنت شاطر وقافز راكم رايحين توليو وتعوموا في الخير. كونك هاني كونك هاني، خدام خدام. سي احمد انا عمري ما بطلت، هما اللي طردوني. ما عليناش ما عليناش. شوف الطاكسي كي دير 20 و 30 كورسه في النهار، نحسبوا نقولوا 2000 حتى ل 4000 ولا هاي واحد 100000. المطار الا درت 4 كورسات برك ثاني تجي فيها 100000، 100 و100 هاي تعمل 200. انا اعطيني غير 60000 برك في النهار والباقي راهو كامل ليك. كونك هاني سي احمد، سيارتك ولا رزقي. الحاج انا درت واحد الوريقه عند ال notaire باش يكون واضح هكذا بيناتنا، ماذا بيا تسنيها باش نوضحوا الامور هكذا كل شيء باين. وراي الورقة الحاجة. هاو عندك يا اخي، درتو في مكتوبك. فريد علاش قالوا signer؟ هذه غير باش تكون الامور واضحة بيناتنا. بصح ما عنديش ستيلو انا. كاين حاضر السي الحاج. اتفضل. signer يا راجل وش بيك؟ signer بالعربية ولا بالفرنسيس؟ ايه signer برك. signer برك. إيه. والشيخ نجي نقرا لك. قرا لي، ما عنديش ثقة في سي احمد انا. كوزينه كوزينه، خف خف. عميتا. هي بصحتك. صحيت، مبروك علينا، مبروك علينا بين زوج. بلا هذاك هو الحاج الوقت. عندك الحق. وردة مساء الخير، واش راكي؟ وحشتك. جابوك قرعة تاع جابوني الحالي. بعتها لي قد برقولي الدار. رحت عند بعد ما عادش مسدين هذاك السيد. لي بابا مهبول داير. واش هذا؟ واش كاين؟ مساء الخير خالتي حورية. دراهم تاع سي عيسى. هات خدمناهم الصباح. هات دراهم وروح لشغلك، الله يسهلك. بقاي على خير صح. يلا بقاي على خير. يلا قلت لك روح لشغلك. اسمعي انت، جوزي اللي هي قدامي ومرة أخرى ما تزيدي تحلي الباب لحتى واحدة. خلي صغاري يوصلوني وانت روح شوف ذاك الراجل هذاك اللي وسيل في ال permis de conduire وغير توجدوا هيا نعطيك الكروس. كلك هاني. ها؟ كلك هاني. اقفز على روحك. مع السلامة. الله يخلف. روح روح. الله يخلف. الله يخلف. غير خير يا ابو علي. خلعت لي. ما كان والو والو. مختار. روح. مختار. سي عيسى وين؟ سي عيسى سي عيسى سي عيسى. هاو. ما تكسرش راسك، ما تكسرش راسك. سي عيسى سي عيسى سي عيسى. انا نعيط انا نعيط. روح روح روح. راني رايح. روح. سي عيسى سي عيسى. هاني جاي هاني جاي. هاي فرات. واش فرات؟ سيمان جاك. صح هو الحديد كيفاش؟ الحديد فرات الحديد، ما تكسرش راسك. صح. غدوه الحديد. صح. واش راك؟ بس الحمد لله. خير. رد بالك يا ولد، رد بالك. سي عيسى اسمح لي شطنتك، راني محتاجك. خير. خصني permis. Permis؟ واش من permis؟ Permis تاع الطاكسي. Permis place. ايه. با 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 وين رحت لي انت يا با؟ صعيب. ما قلتليش فريجيدير، ما قلتليش تلفزيون، ما قلتليش موتور، ما با با وين رحت لي يا جاري؟ Permis يا عجبه permis. ندبر عليك كي ندير انا. كي دير واش حدير بال permis انت؟ نسيبي هدا لي طاكسي نخدم على روحي. دبر عليك. هاد له طوموبيلتو، هاد له الطاكسي نتاعو وتربح هيداك تهنى. يا ودي راني محتاج، راني محتاج يا سي عيسى. غادي ال permis غادي، اش بيك يا جاري غادي. وشحال شحال؟ شحال شحال؟ 750. 750. قلت لهم بزاف. هذه رسوم الطاكسي هذه. انا قلت لهم بزاف، c'est trop بزاف. وزيد ما ندي حتى حاجة معاك، ما نديش. خلص ال printemps الاول، حق السكرتيره، حق هذاك اللي سيدي، طالع الحابط، راك تعرف راك تعرف. إيه، سي عيسى لو كان نجيب لك الامانة العشية، غدوه ال permis يكون عندي. 750. 750 واش باغي ندير؟ العشية تجيبهم لي للدار. وال permis صباح في الدار. وال permis يكون عندك صباح في الدار. جاري ما تخممش، هاني هنا. عشية في الدار. الله يعطيك الصحة. شتي يا يما شتي، مادام بنادم في الدنيا كاع ما يقطعش الياس. لازم باباك يحزم على روحو يقفز، الدعوة ماشي سهلة. يما وفريد على ما يعاونوش، ياك عنده ال permis وراه فارغ شغل. كيفاش؟ ايه فريد نمدوا له طوموبيل تاع 80 مليون لعب بها. علاش لا لا؟ روحي روحي صح. يما شتي خالك كان ضربه حطه يا يما. شهي هذاك خالك القافز ماشي كيما باباك. دراهم يا يما دراهم. 60000 في النهار والله ماناش عارف منين راح نجيبوهم. يا خالك فهمني، نربح 200000 نعطي 60 تبقى لي 140، شكون كيفي؟ 140000. إيه. والله غتخدم الليل والنهار، نهار والليل، الليل والنهار، ما تصورهم. ما فهمتش ما فهمتش. مسلاكه كيفاش؟ شوف انا خممت نخدمو فيه زوج. انت في النهار وانا في الليل. كيفاش انت تخدم في الليل وانا في النهار؟ نقول لك راه doublure تسمى. doublure ها. خالك طاح سلم في الليل الصباح مشاهده تاوه تاكسي، انت دوبليني في الليل الصباح خالك يكري الناس سكنه في السكاجي، سامع؟ يا سنيت. ها هي تاع سنية برك، ريحي ريحي. شفت يا الشيخ ربي ما في غير الخير، دوك يلزمك تقفز وتكل على الله. ها سني سني تعال. جاب لي ربي ماكش معول تخدم ياك، دير كيما بكري تبدا الصباح تبطل العشية. هذه ما يفهمها والو، هذه راهي الكوزينة طيبين القهوة ولا شو دير، راهي. فتحة ريحي ريحي. كنت اقول لبابا هو يخدم في النهار وانا نخدم في الليل، تسمى غير باش نعاون. واش تخمم؟ حتى بابا فريد يقدر يعاونك، ياك يعرف يسوق. ها ال carte grise خليها لك. ها صح صح، وانت مصباح الليل والنهار الليل، ها صح. باش تخلص l'assurance تاع الطوموبيل. انا نخلصها باش؟ دوك اللي طمعت تخلص لك l'essence بنوات 42000 نخلص كل شيء انا. يعني سنيت. الشيخ ما تسمعلوش هذاك، راه حاب يديك الحراش. ما عندك بابا، خدم خدم على روحك، والله تخدم ليه غير تولي انت المعلم عند روحك. يحفظك. وخالك يقعد يخدم عنده. ايه علاش لا لا؟ ولا وجو ما عجبك الحال ولا وانا على يا تخصني. انا نروح ندير الحسابات مع الروجي هذاك. هيا تحاسب. تحاسب؟ وراك شوف فيا قاعد نحسب السلعة اللي خليتها عند الروجي، ونسيت السلعة اللي هنا اللي نزيد نهبطها دركا. شكون دخل روحك مع الشيخ تدخل الحراش؟ خاطي خاطي 25 باش تلقى وجهي. واش ما يلقى وجهي؟ حاكم. لا لا حاكم واحد باكية بيوضه ويحوس عليك. شوف ما تزيدش تدخل روحك في القهوجي. غادي نتحاسب ان شاء الله. واش هاد الصداع هذا؟ Pas difficile. قول لي بصح بوعلام شرا مرسيدس. لا مرسيدس مرسيدس طوموبيل بالطبطبه كاملة مرسيدس، لكن سيبوك راه له هذاك خلينا. وانت وين على بالك باللي مطبطبه؟ شفتها؟ شفتها bien sûr شفتها. كنت في جالية طلب لي permis de place ولعب له واحد اللعبة يا لالا، واش نقول لك 700000 déjà هادو هرب عندي ومازال الخير قدام. نسيبو ماشي قالوا حاج و un retraité ولا؟ لا لا حاج حاج وحاج ثلاث مرات بصح مازال يترافيكي. انت واش خدمتك؟ تبدايناش ما تبدايناش يرحم والديك. ها كان بالدعايه انا تاجر. طب نوضوا هيا. هذاك الهم هذا خير نوضوا نوضوا هيا نوضوا عليك. نوضي قلت لك. نوضي نوضي نوضوا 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 وجه سيدو نوضوا. سيدو bien sûr تاجر grand تاجر. هاك شنو هذا؟ جابها لك المختار. وقتاش جابوها؟ العشية. ويرحم والديك قول له ما يزيدش يجيني لهنا للدار، الا يسحقك يحوس عليك برا. علاش؟ واش ما قال لك ولا؟ ما قال لي والو، بصح ما يجيش لهنا يدوخ لي البنات. مختار مختار صباح الخير فتيحة. صباح الخير، جبت لي قلت لك؟ شوفي الصباح كنت معاك قال لي العشية في الليل نجيبهم لك، بصح غدوة الصباح غير نجي نجيبهم لك. غدوة؟ ما تكسريش راسك، تكل عليا. سلامة. تكل عليك. اسمع يا سيدي، السلعة والحسابات هنا ماشي في الدار. سي عيسى انا قلت ما نشقيكش انا. لا شقيني شقيني. ما فيها والو نجيك. جينا نحاسبك في داركم. البورو. شتي باش البورو. اصبر اصبر رد بالك. ها ما تكسرش راسك. ما تقوليش ما تكسرش راسك، رد بالك وخلاص. حساب العشية. العشية العشية الحساب. العشية الحساب في الدار. يخايل على روحه. زيدوا شكون يزيد خبز وزبده؟ انا. هاي اعطي خوك. خفوا روحكم خاطر الحالة. واش مازال ما كملتوش قهوتكم؟ الحالة نسيت. امال قفزي شوية. هيا نوضوا خفوا خفوا. شمسو خف ولا نخلوك؟ هيا خفي. جرو جرو راح الحال عليكم جرو. هيا يلا يلا. شوف القفله راهي معوجة. سقم سقم. انت ما نوضتينيش، قلت لك نوضيني على 7 تاع الصباح. لا لا نوضتك، الدراري ناضوا راحوا للمسجد وانت ما هنا. هيا غاول الراجل ما يستناكش. هاك شباب هاك شباب. هيا هيا. ايه هاك شباب. خلينا الله الراجل ما تلعبش فيه. خفوا شمس الدين ازرب. باباك ورا. الفوق هذوك يجي. صح صح. روحوا روحوا على الحال ولادي روحوا. هاي الحفاف هذا جبنا له الكرسي شوف. هاكس كثر خيرك. ابراهيم ابراهيم. واش كاين مع صباح ربي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ول ول ول. نهضر على تصورك برك. واش بك تكسر في راسك؟ لما راك تعلق فيها؟ يا ودي هادو مانيش نخدمهم ليك نتايا، انا نخدمهم للجيل الجديد باش ما يخرجوش بهايم كيما نتايا. حرامات يا سي ابراهيم. ها شو يقدر يرحم والديك؟ لا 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 قلت انا لو كانت تبدا من المختار travailliste يبيعوا معاك شو باش ما تربح مسيرف على روحك. لو كان انت تلم ال matériel ديالك كامل وتعطيهم يبيعوهم لك trabendo وتقلبها هذه قهوة وتضل دوم النهار كامل وانت تدخل يجي خير؟ خلاص خلاص ما قلناش يا سيدي، الله يعاونك. خير من خير خير. اروح. وش بيك؟ راني جاي واش؟ سي عيسى وين؟ ايه سناك صباح وراح. صباح ما يقولش هذا ولا؟ وين نوض الفجر هو؟ غير يجي يقول راني عند سي ابراهيم. ايه عند سي ابراهيم. ما تنساش. ما ننساش. روح. وين سي ابراهيم؟ ها معلم. صح السلامة. واش غير خير؟ لا غير خير سيدك باش دير لي صورة هنا باش نعلقها في الدار. واحدة أخرى صغيرة باش نعلقها في ال permis. تاع الدار نقدر نديرها، تاع ال permis خاطيني. معليش معليش. موافق؟ موافق. يا مرة دو مرة راسك كذا هكذا ريح كيما راه. voilà يا قلنا ما تحركش. صور برك ما. يا بوعلام اخدم على روحك. ريح. الرجي الرجي كل وقت البركة ازرب. ولا خبينا هذا. هو كان يحوس عليك سي بوعلام. ولا ايه سي ابراهيم. عيط عيط. صح يا عمي عيسى. سي بوعلام سي بوعلام. هاوسك سي عيسى هاوسك. أنا شيء أنا شيء. صح. اسمح لي اسمح لي اسمح لي جبت ربي. وش راك تحركها في الدار؟ ها؟ ها ها ها. l'affaire تاعك تهردت يا سيدي. كيفاش تتهردت؟ اللي كنت تاكل عليه بدلوه. الجديد قال لك لازم 200000 فرنك زيادة. 200000؟ 200000. هذا 750 يسمى رانا نحكي المليون دروك. شوفوا كان شي قليل زيد من عندي 200000 بزاف بزاف. وكيس لك هذا وكيس لك هذا؟ عرفت لك كيفاش؟ قلت لك دراهمك وسيدي زعما وفراد. لا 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 سياسي لا، شوف لو كان نوجد لك هاد ال 200 هذه هاد ال permis يكون عندي ولا لا؟ D'accord. شطار. شيخ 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 تعم. Et qu'elle a aimé. Un fromage blanc léger, onctueux, c'est câlin. Yoplait, origine le lait. Tu vas voir là-bas, il y a plein de poissons. شد عقل يا قلنا لكم الحبس في بيت البارابول ديروا الزين Bon goût de chocolat, avec des vitamines et du phosphore pour donner la pêche. واش راكي تشوفي؟ دايما كيف كيف، ما تشوفوش ما تشوفوش، ها ما شفناش. كيفاش راكي تخزري فيا درت؟ وكي ما نشوفوش ال parabole وعلاش درتها؟ درتها شوف الخبار. ولا احنا ما نعرفوش نشوفوا الخبار. قلت لي ديري ال politique. لا لا ما نديروش ال politique، ديرها وحدك انت. ديري ال politique من الفوق راح ديري ال politique. ها وشنو هذا؟ جابهم لك بوعلام. ايه هاوليك احسب دراهمك ودير ال politique وحدك وشوف ال parabole وحدك. راح ديري حزب فيها وخيرها. يما يما هايليك. محمد مساء الخير يا وليدي. ما قبيل وانا نستنى فيك راك محلول. راني محلول تفضل هذا واش نديرو فيها تحويره كبيرة اليوم؟ هي هذه حافلة هذه. دوره صغيرة برك. تحت ال capot كان. واش راك داير هنايا والطابله؟ عند الروجي. مازال مع الروجي؟ واحد فات برك. شوف والله تكمل هذا غير تربح، والله نطيرك ونحطوه في بلاصتك. ما يعرفش يبيع، يعرف غير يعزف. هاي نحوسو. حوسو حوسو حوسو. واش الشيخ؟ حويسه مالك؟ اسمع ما تعرفناش غير روح بالعقل. ديري الحزام تاعك سيدي. بصح انا بحزمه. معليش الحي خليه على الحزام انايا. صح. او دير contrôle. شكون؟ ال contrôleur. ها؟ هاني جاي. روح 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 روح. خير يا احمد. وش هذا؟ طاكسي هذه ولا بديتها طوبيس؟ لا هي واحد اختي باغي يشوف اختي المسكينة. اختك مشغولة اختك. هيا نزلهم نزلهم. هيا انزلوا انزلوا. انزلوا. انا حبطنا. دابا علاه علاه. من بعد نحكي لك. هاتي دك. خلص خلص. هيا قال لها انا روح تروح تخدم، هيا راح صور خبزتك. على خير سي احمد. الله يعطيك الصحة يا خالد، والله انت اللي تقدر له من الصباح وانا معاه. يا الشيخ يا الشيخ ما يحبش يفهم. اسمع انت روح استكلف بالدخان وشم تاعك. خالو ياك انا وياك راسه وحده. وليدو. خلونا نخدموا يرحم والديك، واش تريح لي هنايا؟ عليا الحاج. وين تريح؟ على كل حال نزقوا معكم، واش نديروا؟ كيف نديروا معكم؟ تاكسي. ولا قال حيدر عمي الحاج. السلامة. بالواد. بالعقل بالعقل. حيدر عمي. وين ماشية؟ وين؟ بالواد. لا مشي طريقي، وانت وين؟ حيدر عمي. لا مشي طريقي. ما تروحش. لا الحاج مين ماشي؟ لوساندي؟ الحاجة معاك؟ هيا طلعوا طريقي. بالواد. يا ودي انا كنبغي بالواحد قانوني منها. شتي شبعوا دراهم. روح لا يعطيك نقالة ان شاء الله، ان شاء الله يجيبها لك. ما تقلقوش كاين طاكسيات اللي كيجيو. واش ما كانش يلعبوا؟ راك عارف لا غالب. زويخة. تعرف شحال صورت اليوم مع خمسة تاع المشترية؟ شحال؟ 300 دينار. 30,000. 30,000 وهذا ما خدمتش نهار كامل. ساعتين برك. ولو كان تخدم من الصباح لليل. ايه حصلها 150 180,000 ولا اكثر كاع. نوم يا الحاج. تعرف بالنسبة لخالي النهار تلقى منك 60,000 مخيطة. اسمع انت، لا تشوي بهذاك الدخان تاعك والشمة، فهمت؟ ما تجبد على خالك، هو ماشي طربان ديسك كيما انت. شكون خالي؟ والله دخل المحل ديالو ولا غير دوخ. انا والله ما نبان قدامه، سقسي العمل. خالي تسير غير امك وبيك اللي ما تصيبهمش عنده. هذاك راه لا لا حكت ما ترتمعش خير. نعم اسمع، لو كان جيتو بديت انت وخوك راكم الدار راكم طوموبيلات كي الناس تكاليتي كي داير. اسمع خلي بالك tranquille، اتعشى ولا ما حبيتش تتعشى روح لبيتك. واش قلت له؟ انا قبيل ما طربانيش ما طربانيش. ولو كان تخدم في النهار وفي الليل. اسمع ما نركضش، نضل ندور انا. ها صلي على النبي. يا نوضي نوضي نوضي. انا نقول هذيك المخلوقه لو كان لا جبتها معنا نحطوها في طريقنا. لا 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 حبيبي، انا نحترم القانون. انا المستند اللي يركب عندي السيارة اللي نتاعو اللي ينزل. سيدي اسمح لنا بطينا عليك شوية. 200 سيدي علي. اش قال لي دحمن؟ خرجة. واش كاين؟ الدراهم اللي البارح. دراهم تكلمت عليهم البارح. دراهم نتاع خالك. دراهم خالي. سيدي علي. اروح. هاك اعطيهم له. دراهم فريد يا الشيخ. دراهم الفرينة. الفريد. ها 300,000. استنى نزيدك شوية. خلينا من هذا. 300,000 10 ايام تعمل 600,000. إيه، من على يومين ولا ثلاثة راني نكمل لك الباقي. لا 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 لا، الكارت اللي سنيت راهو عند البوغاطو، والبوغاطو ما يستعرف بوالو، يسيزي برك. غدوه يلزم لك تجيب لي 300 واحد اخرين. ها ولا دبر راسك. ثاني قلت لك لو كان شي مجيف يجي عندنا غدوه نكملوا لك الباقي ان شاء الله. غدوه ان شاء الله. صح. سبي قهوة لخالك. لا لا صح عليك، على بالك الحالي. خالي تحب نجيب لك ثلاثة بالنعناع؟ لا لا بنتي لا، انا راني رايح. نجي معاك يا احمد استنى. تبع في خوك انت ها؟ ترى بندو. لا لا يا خالو، احنا نديروا تجارة. تجارة تجارة بلاصتك التجارة هذه. فيها دايما عضو كلب. لا لا عضو باباك. تراباندو تراباندو هو كبير لي trabandiste. هيا سكتنا او داير راس باباك في الفينكا ما تزيدوش انت. هو علاه يقول لي trabandiste؟ علاه؟ عنده الحق وانت ماشي trabandiste. تبقى تفهم معاك هاك هنا. شوف يا سيدي راني في ودنك. سي احمد راك في بالي. شوف شوف بوعلام، شوف راهي بروسي نسيبو يوم. ما عليناش، لاش من جهة راك رايح؟ مانيش رايح منها، لا من جهتك راني ندي واحد المشتري لباب الواد. دوك نخدمو ولا ما نخدموش؟ اسمع، غدوه راني نستناك، بالك ما تجيبش الدراهم ما؟ صح، كاع ما تخممش يا احمد، ما تخممش. السلامة السلامة. والله ما ركبوا الحلوف. اسمع، تقعد بلا ما تغد ولا نوض روحها؟ سي ابراهيم، نقول لك صح صح، ها؟ انا تصور عندي حبيت نربحك خبيزه برك. خبيزه في عينك ان شاء الله. صار عندك تصور؟ ايه عندي، ايه. إيه ما ربطت فيه خير. كيفاش؟ قلت لك نوض، هيا. هاني رايح. ايه. طريق نسيم والشمة، وهادو في تاع المالبورو. عندك انت بالعقل. استنى بالعقل. والله يا فريد يا خويا وتعطيني نبيع لك غير نبيع لك خير منه. طلع راح عليكم يا. هيا انت قلبي وجهك علينا دوكا. غير تداوس، هذا باش تعرف تواسي. اسمع اسمع، هنا كان غير 5 باكيات، وراه الاخر. الاخر كيفتو. فاتحة صبي لي قهوة بنتي. انا وجدتها لك كيما هاي. بو والله مش لا عزيز يا ستيف ماكويت كيف لي مالبورو، ها؟ انا كيف هوبر يا ربي. ولا غير طيح بهم، جيب لنا. ليش ما عنديش منين نحطها لك انا؟ منين انا نحطها لك؟ ما عنديش انا. ما كانش يا خويا والله ما كان. نحيهم لي من الشر. والله زيد تعاود تشوف تمس الكار وتحطي معاهم بس. إيه. واش بك تجي في خوك؟ هاني نتكلم معاك، واش بك تجي في خوك؟ قالوا يا شيخ انا نعلمو في ال commerce. Commerce. اللي يعلم خو ال commerce يجيفو. تجارة. على سلامتك الشيخ. خير. نعم. يا رفيق الشكر عليه. واش بيبيع اخوك؟ فلوس؟ كيف les paquets مالبورو؟ 10000. وعلى مالبورو بتجيفو، ها؟ قول انا نعطيك 10000. الشيخ راني نربيك فيه ال métier. خوك هذاك، خوك. دحمان، واش كاين بيناتكم؟ كاين والو، بيناتنا حسابات برك. ما عندك يما، كي العادة على الشمة والدخان. قول لي، ما تنجمش تسلف لي 100000 ولا 200000؟ منين؟ خالك راه مجيفني باغي يدفعنا للشرح. منين تجيبهم لي؟ واش انت يا الشيخ؟ هذا سلفهم لي مراد غير باش نتاجر، غدوه ردهم له. دخان وشمة عندك انت تجارة. هذيك سرقه. شفت الشيخ لو كان سلفت لنا الطاكسي نتاعك قبل ما تقدم نديروا بها كورسات للمروك ونجيبوا السلعة نبيعوها والله ترجع مليونير. واش قلت؟ اغلق اغلق. عنده الحق، اسكت. قلت لك سرقه. أو نشري الدخان عن نبيعو انا سراق انا تما. مالا انت كان راك سراق، راك تدي المشتريات تاع الحافلات. انا خلص les impôts، انت لا. عاود عاود. نخلص les impôts، نحترم القانون. سلف لي ولا لا؟ لا ماكش باغي تسلف لي، ها؟ اما لا دبر على روحك، روح دبر على فطورك. اوين ولا حبس الخدمة، شكون راه يوكل في هاد الدار؟ الشيخ عنده الحق فريد، لازمك تتبدل على حساب الوقت. شوف جارك عيسى عنده طاكسي كاريه، طابله تاع ترابندو في الروتشا، والاخرى عنده المختار، ويزيد يخدم مع هذوك اللي يجيبوا الحوايج من فرنسا، ياك، ومن الولاية يجيب البالميات مدرحين يبيعهم. كاش نهار شفتو راح للحبس، وحتى مرتو تبيع وتشري. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة على جوز. سمعتي انتي كيف تعرفي كل هاد الشيء وعمرك ما خرجتي من الدار ولا؟ شيخ الناس كاملة على بالهم غير انت. او شمس الدين. شمس عمك عيسى واش يخدم؟ ترابندو. ترابندو. واش باع لك ديك الخطرة؟ كاسكيطة. الله يلعن والديك ووالدين امك. روح روح. شيخ ما تقلقش، ما تقلقش، دوك نفهمك. انت نية وتحترم القانون بزاف، وتكمل هكذا 60000 هذوك باش ترضوا من خالي والله ما تقدر لهم. اما راك باغي تدفعني نسرق انت. نبغي لك هذاك انايا. اسمع، تحب تخدم بهذا الطاكسي؟ وتجيب 200000 وتمد له 60000 تاعو. شو كيفاش دير؟ اولا عمرك ما تدي اربعة من الناس على ضربه واحدة. وإذا كان جماعة ولا فاميليا؟ يعني غير حنا ما كانش فاميليا، ما كانش فاميليا في الطاكسي، كان غير مشتريه. يما كي تجي تشوفي فريد عنده الحق، الشيخ والله ما يدبر راسو في الطاكسي. اضرب بالنح دوك تشوف. deux، تشوف زوج من الناس ما ترفدهمش، رفد واحد ومن بعد واحد ومن بعد واحد ومن بعد واحد، اربع كورسات. ثالثا ادي غير كورسات البعاد، المطار، شراقه، بوزريعه، تيزي وزو، بليده، بوفاريك، اللي تحب. بوسطا والجولف ما ترفدش، l'embouteillage لهنا. هذه هي الخدمة الشيخ. سنة انت راك متحقق باللي كاع الطاكسيات يخدموا هاك. هذا هو القانون. صح، شوف سلف لي شوية دراهم. ما فهمت والو. تحب تسلف دراهم؟ شوف سي عيسى راه يسلف بصح بال pourcentage 100000 ب 120. صح، اما حتى هو راه تاجر. هذيك تجارة؟ خسمة يا اخي. شكون؟ الجاره تحوس على شوية في العكري. ديرها لي بيسيني دوك على. قلت لها ما عنديش. هاو التمر. عطية التمر. عطيلو. عطيلو التمر. عيسى. على بالك بلي الحوايج اللي جبتهم كامل تباعوا. يعطيك الصحة، نعرفك تسلكيها، نعرفك شاطرة، نعرفك. ولو كان تزيد تجيب لي الذهب راهم الجارات كامل يحوسوا عليه. ذهب؟ ايه. الذهب واعر الذهب، ودو عندهم الدراهم باش يشريو الذهب. وانت علاش تكسر في راسك؟ كاينين حتى اللي راهم يعاودوا له البيع. هكذا؟ صحة. شكون هذا؟ الجارة تاعي رجعت. ها ما ظنيتش. واش يماك رجعت؟ ايه واش راك تشوف فيا؟ روح جاوب. الهم هذا اللي جا. شكون اللي تهضر؟ سي بوعلام تحوس عليه. بوعلام؟ ايا نوضوا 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 خملوا خملوا خملوا. شو راح تجيبي لي ديك العلاقيه تاعي وتجيبي لي غرفة الشرب. هيا هيا يا بنات نوضوا. هيا يلا يلا. سي بوعلام وش سي هذاك؟ سي بوعلام جوز. بابا صح وليدي. لا تفضل. تفضل واشرب بس. خير واش الحوال؟ واش راك مع الصحة؟ الصحة لاباس رانا كيما حضرتك. واش اخبارك سعيد؟ واش نقول لك يا خويا؟ هادو الناس برا هادو هردونا، دخلوا المدينة هردوها هردوها، الترافيكات والدخلات والخرجات والسرقة واللف اللف اللف. سي عيسى الناس ولاد الحلال كيما انت ولا ثاني. ما بقاوش خلاص. ما بقاوش غير الخير غير الخير والله غير الخير. ما لقيت من نبدا برك. ابدا بالاول. من الاول ابدا بالاول. خصني 300000 باش. حلال حلال حلال. تقول بلاد بيقطع. واش تقطع سي؟ الدخان. الدخان. قالوا لي عندك طاكسي، عندك مرسيدس، وراك تخدم، لاباس عليك. مرسيدس برك يا سي عيسى، والبداية صعيبة على بالك. شوف يا سي بوعلام، انا عندي فكرة نخرجك من الميزانية. عندك طاكسي يطلعوا فيها الناس، شيوخ، جايز، دراري، نساء. انا عندي سلعه للبيع، نعطيها لك بيعها في الطاكسي تاعك. كيف نبيع السلعة في الطاكسي؟ واش تخمم؟ والقانون سي عيسى كي نديرو؟ كلش بالفاكتوره، كلش بالفاكتوره. لا لا بالفاكتوره راني موافق موافق. والفايده باينة. بارك الله فيك. يعطيك الصحة. والخشيشات وين؟ غدوه بعثهم لك مع الولد. الله يعطيك الصحة. صحيت. فرات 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 فرات. هاي. والامانة؟ الامانة غدوه مع القشاش. هاي تربح. الله يعطيك الصحة. يسلمك. السلام. يا اخي الطبايع. النعناع اشرب واسمع المضرب يا حاجة سخونة يا النعناع. هوبلا. صباح الخير سي فؤاد. واش راك لاباس؟ لاباس. ما سحقيت ولا انا هنا؟ لا لا. قول لي معلمك هذا يجي ولا ما يجيش؟ سي عيسى. إيه سي عيسى ولا ولي من الصباح نحوسوا عليه ما لقيناش حنا. و déjà سي عيسى ماهوش. وين الحباب؟ شكون هذاك اللي يهضر مع المختار؟ على ما تعرفوش والله يا اخي شكرا هذاك تاع الفوق اللي يجيب السلعة سي عيسى. ايه زعما ولا من المختار. خلاص العب العب. قول لي الطاكسي هذاك خدام؟ يخدم، تحب نعيط له؟ نعيط له. هذا بيك والتليفون هذا يمشي؟ ما يمشيش، كسرونا ركبنا وما هاو هذاك الحفافي قاعد يلعب الدومين. هذاك هو عنده تليفون. روح. صح. اغلق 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 اغلق. السلام عليكم. وعليكم السلام. قول لي نجيبو نعملو تليفون عندك؟ تليفون؟ نعم. هو خاص ما يمشيش. خاص. صح. سلمك. ها؟ يا العب. واش انتم على رواحكم ولا كيف؟ علاه واش كاين؟ يا والسيد عاوز على طاكسي، راه عيط لباباك روح. طاكسي. شمس الدين. واش كاين؟ شمس الدين راه عيط لبابا. وين راك تشوف شمس الدين؟ قلت لك ادخل راه عيط لبابا. بالعقل بالعقل. لصقوا. ها؟ اسمع درك انت طلعت فيك عيط يا انا. روح دابا بلاصة خدم على راسك. روح. ايواه طير هذه درك نحي الطابله تاع الدخان وندير فيها الطابله كيما انت وروح شكي. صار نشكي صح. يا شيخ. شيخ ارواح ارواح. شو كاين؟ راه عندك مشتري الطاكسي. وين راه؟ هذاك اللي واقف ليك. والفاليزه؟ والفاليزه نعميه. روح حوس على طاكسي. نعم طاكسي ليك. معلوم. راك libre. تفضل تفضل. وين سي حضرة. بسم الله حضرة. اسمح لي قبل ما نقلعوا كي اسمك الله؟ سي فؤاد. سي فؤاد الله يبارك الله يبارك. قول لي سي فؤاد عندي واحد القشيشات نتاع الاطفال وتاع النساء، شفتك ناس ملاح تديهم داخل من واحد اخر. شوف شوف قبل عينك هي ميزانك ورد الخبر هاك. هذه وقيله جبالك سي عيسى. تعرف سي عيسى؟ نعم انا اللي نجيب له السلعة هذه. انت اللي تجيب السلعة لسي عيسى اللي بديت نفهم. شوف ولا كنت موافق عندي خدمة نطلبها منك. تدري الاولاد مع الصباح يقراو وترجعهم على العشية. ونعطيك 200,000 في الشهر. دينار نديهم الصباح ونروح نخدم ونرجعهم العشية. ونعطيك 2000 دينار في الشهر. وافقت وافقت. ايوا شوف انا وسي عيسى ثقة شوية. سي عيسى لا قلت انا السلعة اللي كنت نجيبها له ليه تستفيد منها نتايا، وعندك فريجيدير، كاين cuisinière، كاين machine à laver، كاين تلفزيونات، كاين حتى الطيارات. لا لا طيارات لا لا انا كي نطلع فيهم ندوخ. لا لا شوف اما وصلني الحضرة تعرف العنوان تاع الدار هكذا الصباح توكل على الله. ما يكون غير خاطرك. حضره بسم الله. ترى هكذا انا جاي يا عمي ابراهيم. هو لا والله قال حلو. العب العب العب. اغلق. هاولاص واش نديرو معاك ندافع؟ ايه ولا كنا نحوسوا ليه ما كانش. انا عندي المشاريع. هاو بلا. قلت لي لوساندي؟ ايه لوساندي الحاج. صح. هاكي شوفي هاد القماش باش يعجبك. هذا تاع الزايد على الخارج. لا ومركا مشي تاعنا. ايه شحال يديروا؟ قيسي ومازال احنا نبيعو غير الحلال الحاج. انا. فاهمين؟ طابله عندك الحمل ماشي دخلها. قلت لك خلاص انت هو responsable. هكذا باش نتفاهم. فريد فريد، شوف شوف باباك راح، شوف جاب السلعة روح. شوف. هيا هني شوفها طريق. ما نخدمش عند بويك انا باش نعاود. شوف عليها. ما سرش عليها. وراه وراه يا عمي وكان الشيخ جاب حاجة. يا واش نستنى؟ يا واش جبت الشيخ؟ كوزينه. شوف شوف ولا غير ترفوا الجماعة يا روش. الو نقول لك حاجة، والله غير بداو كيما انا وانت هكا. ايه احنا كان نقفزوا نولوا بحالهم. بالعقل انا بالعقل. روح روح ادخل. ايوه بالعقل ادخل بالعقل. ليه؟ الله يسلمك الله يسلمك. وش تبغى غير خير. خمسة في عينك، خمسة في عين الشيطان. شوف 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 الحسن، شوف راح يدخل معاهم للدار. روح خدم على روحك روح. فتيحة فتيحة، واش هتقربي والدقديق قدام الباب؟ روحي شوفي واشنو. ياه يا جريتي، شوفي ويا فريد واش جاب. اجري واش كاين؟ هيا ارفد ارفد ارفد. ما دخلوش. خلينا الكارتو تاع فريجيدير حسنا به الداخلية. عيدك. هيا ارفد. حبوا يجيبوا الجيران يضربونا بعلونا. يا ادخلوا وجدوا الكوزينة لهيك. ايوا روح. يا سيدي خلينا ارفد ارفد. انا ماشي كان وقت على ولا تاع قهوة. بوق يا سيدي يا رب يا رب نطيح واش الهدايا واش. فيني نهار الشوكة؟ دخلي روحك انت انا. اسمع. حاك يما. ça va ça va. خلي خلي. مرحبا بكم. مراد مراد، اجي اجي نقول لك. واش خالتي زوليخ؟ مراد ما تقدرش دير لنا الخيط على parabole؟ خيط parabole. ايه هو تليفون. اليوم ماشي لازم. ايه باش نشوفوا التلفزيون اليوم. لو لك في الخيط تاع parabole لازم نشوف شكون؟ قاسي، وقاسي لازم تخلصوه. نخلصوه. وانا شكون يخلصني؟ فريد يخلصك. فريد يخلصني. ايه تعلمني تعلمني كيفاش تمشي. شو نعلمك؟ ابدا تعلمي من دوك حتى هذاك اللي. مراد يا خويا يا مراد، شوف كنت فاصلنا la parabole العشية والله ما ننسى لك خيرك. خلاص ياك هضرت مع يماك. شوف هيا روحي روحي. شنو تصاري؟ واش درت؟ نبرك تهضرني. واش بالك؟ وخالتي زوليخه قالت لي ولدك نهضر معاه parabole. نهضر معاك انا ماشي مانيش دحمان. هيا روح. هذا احمد، هذا اتفاهم معايا تحت. حطوا الكرتونه. ايه دوك نهبطوا دوك نهبطوا. اسمع، ايه تقدر تفكري وحده كيما هذه؟ تاع التلفزيون هذه. ولا تاع واش؟ راسو مختار هو يدبر لك وحده هكذا. مختار انا سحقها اليوم. إيه شوف ولا ما دبرلكش انا ناسي نجيب لك وحده هكذا. صح صح، ارفد معايا ارفد معايا الفهم. كيف هذه قادر ترفدها وحدك؟ صح مختار. صح هذا حماد. وين راح الروجي؟ راح للسبيطار عنده شغل. السبيطار؟ الاسطبله تاعك عندي. يعطيك الصحة. مختار. هذه حماد. ما تصيبش عندك وحده كيما هذه؟ ندبر لك وحده. دبر لي. شحال؟ بصح غاليين شوية. بدي تغلي في الشربه. واش من شربه تاع كم يدير 350 هذا واش بيك؟ 350؟ 350 غاليين هذيك يا سومت. اسمع القهوة انت كل يوم تجي تخسر الخدمة هنا. روح خدم بعيد روح روح. خويا حنا كيما قلنا. روح روح روح. هيا طير اطلق راسك هيا اطلق راسك هيا اطلق راسك. ما جيتش نعاود لك. رايحين. البرو. ما عليه هاني جاي. اسمع من بعد اني نجيك على الصباطه. شوف كما تجيش بكري راني نغلق. اني لا شي نجي. روح برك. دحمان. بصح شي طيح بيماهم. يا ولدي روح ماشي ونتفاهموا. صح. هاو جاك الروجي. الروجي هاجا. وين رحت هذا؟ السبيطار. السبيطار. هاي الطابلة. ما بعت والو. واش راح تبيع احكم؟ قهوة لا تاي. لا تاي سخون. قهوة أو بلا غير تاي. هانا جينا يا سيدي. اعطيني قهوة شوف الجماعة واش يشربوا. الكريدي ما كاش، اللي حاب يشرب يخلص. هذا هو في الكريدي تاع. اخويا ما نزيدش ندير لما انا نصحاب domaine. يا ولا شوف واحد اخر يحفلك اللحم. العب يا خريف. ما مانيش عليك. انا تاي ديالك هو هنا. جيب oui. لا تاي بالبوستون. ما كان لا بيستون لا والو، اللي حاب يشرب يخلص. راي. اوكي. العب روح روح روح. واش عمي ابراهيم، قهوة ولا اتاي؟ لا قهوة ولا اتاي. خلينا نشوف قهوة هنايا. غير الخير عمي ابراهيم. شوف انا قلت لك باش دير فيها واحد المديه هكا فيها الدواء شنو الله يرضى عليك ونجيبوا اليوم. ها هنا ما كاش، نهبط حتى لتحت. تحت ولا فوق جيبوا برك. خلاص. اسمع. الله والو عمي ابراهيم، كي نوليو نتحاسبوا. لا راقد هكذا. سبحان الله. يا زمار يا زمار فتاك. هيا مراد روح. شفت البالكون، تدخل تجيب الخيط هذاك من الثقبه اللي درناه ورد بالك من الصبغه يرحم والديك. خلاص خاطيك. واش دحمان فريتوها؟ فريناها اما اليوم نتفرجوا. مراد رد بالك على السجاد صح وليدي. خاطرك يا خالتي زليخة، ياك على بالك باللي انا مهندس في الفكاير هذوما. مهندس؟ روح روح جبت الخيط روح. دحمان فريدة ويسنى باش تروح تطلع معاه الفريجيدير انت ومراد. راني سمعت، روحي روحي ما روحي جيب لنا ال marteau. مالك ما تنساش روحك خوك ويسنى. على بالي. واش خلاص مرض؟ على سلامتكم جيتو. هيا روحوا شربوا قهوتكم. كيما قلت لك التلفزيون. تروحوا تشربوا قهوتكم. هيا صح روح. هاك دحمة marteau. ايه ساعتين ما جبتيها يما. ايه كنت نحوس عليه دراري. حاولي التلفزيون. ما كاش لي لسه. ما قدرتش انا نشوف ال dessin animé. ماشي دوك وليدي حتى يبرونشي واحد. نشوفوك شوية. ماشي دوك تكون في الليل. فتيحه هي بنتي اديهم شربوا قهوتكم. هي ومعايا روح. هي ومن بعد ان شاء الله. روح الكوزينة روح روح. بلا غل عليهم بلا غل. مراد يا اخي اليوم نقدروا نشوفوا التلفزيون في الليل. وخلاص هو صاي. هاي صح. على شيا حط انت هذا الواحد انا نبرونشيه العشية. حط هنا. هاي يما. نعم. العشية انا نبرونشيه بصح درك واحد ما يمسو. هاكي ال marteau. فوت قدام. على خير خالتي زليخة. سلامه وليدي سلامه. شكون اللي حاب يزيد خبز وزبده؟ انا. نزيد لك صابوسني قبل. هاك وها مادلين اللي يحب يزيد. كلوا باش من بعد نشعل لكم التلفزيون يا خي. تجبدي مليح يا طفله. هاني نجبد. يا ولد واش راك دير عند الباب؟ يما يما ورا بابا. واش كاين؟ واش تحب عند بابك؟ هاو توضى يصلي. ولا تسيبوا على ما نطلع في frigidaire. Frigidaire، télévision، cuisinière، واليوم فريجيدير. وهادو ربحوا في la loterie كل يوم يطلعوا حاجة. La loterie شكون ربح؟ شكون ربح؟ ما انت تحوس شكون ربح؟ هذاك اللي خرجتوا من الميزيريا. ها يبقى دوك نردوا ليها دوك. انت تردوا ليها؟ ما ظنيتش. Bien sûr نردوا ليها. نردوا الميزيريا اللي كان فيها. تعرفي كيفاش؟ جيب لنا حوايج نقيين. هاي السربيته عندك. دار connaissance مع هذاك تاع الفوق. كي يجيب لي السلعة ليا. دوك دار معاه connaissance دوك رجع يتسمى لعب لي الغولة. يلعب لك الغولة. مش طارتك انت يا خاطر. جيب لي تليفون، وراه تليفون. وري له انايا، وراه تليفون. تليفون ها قدامك تليفون. بعد بعد صوري زين. صار هكذا. افا فرصة. نرجعوا الكرافات هذايا. شوفي انا نحيدو شي مات يما هذايا. الو. الو. هي غير يلعب لي هاد اللعبة هادي، تسمع يلعب لي الغولة هذيا. الو. الو. الو واش راك؟ لاباس؟ بخير؟ واش راكم؟ بخير؟ روح روح شوية شوية. C'est bon c'est bon. لا باب على بالك ولا غير شباب؟ راني نسمعك. يروح ولدي دوك نجي. لا ابو بوعلام. لاباس ابو بوعلام. ريتها؟ سبحان الله درت لك خدمة. هاك تشوف. راني نشوف راني نشوف. هاني فهمتك. نبعث لك دحمان. روح معك تحمل من بعد من بعد. الاجتماع واش انتوما؟ كاين والو الشيخ. كاين والو، زقرين باك. يما هو يعيط لك. ها على سلامتك. سلامة. واش الشيخ؟ لا شوفي. ايه كن مهني كن مهني. هيا روح بدل حوايجك. شيخ روحوا تعشوا روحوا، هذاك من بعد هذاك امشي. خلوني. هذا عمل ريح. هاك ورقة. دحمان دحمان. نعم الشيخ. الكاسكيت الليل ونهار هذه ولا؟ كنا حيها. هي راه شعلت التلفاز راه. تلفزيون. مش شعلته الشيخ. وين ماشي؟ راح نقعد. لا بلاصتك منه. الشيخ. قال لك روح روح. هيا الشيخ ريح معايا. شفت الطبلة اللي شربت؟ والله غير الخلع نتاعك. ها؟ شحال شريتها؟ اوه الخسارة نتاعك واحد 95,000. نوض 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 تبع خوك نوض نوض. معايا الشيخ. نوض براسك راهي فارغة. ايه قال لك ارواح ارواح. شفت واحد الروجي. زريخة زريخة. اش كاين؟ اش في قاعد هكذا انت؟ غلقي. ولا؟ ال rideau. صح. يما. روحي تقعدي مع خالتك. هاي اسمعي نوضي من هنايا. ناقل عليها وش بيك؟ جات في وجهي. هيا نوضي نوضي. مريم من قدامي. شهر شمس تقعدوا. هيا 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 اقعد اقعد. سمعتها؟ شو صندوق العجب. شوف شوف ارسل. ها ها. Moi, le mien, c'est de me lancer dans les affaires. منين دبرت؟ Au prix où est l'argent. منا تقدر تبدل البلدان. شوف شوف استنى. ها فرنسا. Au bœuf, au lapin, au saumon, à l'agneau. اسمعوا انتوما ما تطولوش ها روحوا ترقدوا. راكم معين شوي. ما تخافش الشيخ رانا هنا. إلى سعيدة الشيخ. Merci, hein, parce que sans moi, elle allait s'échapper, cette coquine. Allez, allez, ma petite, va voir là-dedans, c'est j'y suis. السلام عم احمد. الله يسلمك بنتو. تاكسي. ما تعرفوني. هذا خويا راك مليح. هاك شوف يا وكيف. ايه وكيفي دائما كيفي انتوما وكيفي وكيفي. قانون يا خويا نحترم القانون. واش من قانون؟ طب طب قانون قانون. راك تشوف يا اختي تقولي لهم occupé يقول لك طبطب القانون طبطب. انا نطبق القانون على بالك. ما قلنا وين؟ خارج المطار. المطار نعم. تما كيف كيف. Oui على بالك الكورسه هاي غلات 30,000 30,000. خويا دير ال compteur واش خرج نخلص. ال compteur ما يتمشاش. كي compteur يتمشى وتي كاع فاسدين ما كاش البياسه. يستيك خويا démarrer دوك نلحق ال retard. Hop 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 justement. شوف واش تقول؟ ماركة. لا لا صح اخويا ما نشريش بالدينار. انا رايحة للخارج ونشري خويا. كما تحبي. صح انا نقول لك صح والله لو جات ولا عندي خواتاتي ولا العجوز برك لو كانت في الحياة الله يرحمها والله واحد ما يمسهم. Bon خمي زعما ما لحقناش على كل حال. بسم الله. فرنسا فرنسا ولا باريس؟ لا لا باريس. باريس باريس في الليل تشوف الطاكسي واحد شهرين شوف داروا الطاك منا والله الطاكسي تحقيق من باريس ما تعيا قدام باب تاعتي ديري. انا ما صونيش بزاف. يرحم والديك، يعطيك الصحة. بلا مزية، مالا زيارة خفيفة ولا؟ 3 ايام ولا 4. لا غير ça m'arrange. علاش؟ انا قلت باش نعطيك شوية دراهم وتجيب لنا شوية سلعه. لا لا صح. نعطيك l'adresse خفيفة ماشي. لا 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 لا، كثر خيرك. نعطيك قهوتك. لا لا لا. devise. لا لا لا، صحة، أنا رايحة pour des soins, une affaire بالخف ونولي، ما نطولش. الله يجيب الشفاء، بصح شوفي كي تجاو نعطيك انا. والله ما تعرفي صلاحك. زيارة خفيفة rapide والله une affaire. زاد طيبة على الكوك راح تناسب. حاجات واحدة أخرى. الحاج هيا. اربح اربح. هاي وين تعال تفضل. وين؟ زين. مال الجزائر ها؟ اي وين؟ La Grande Poste. La Grande Poste في الوقت هذا l'embouteillage لهنا دوك. ما عليناش يا سيدي. على بالك 15000 انت 15000 هي ها؟ 30000؟ ايه عندك في مزية هنايا. ساعدتك. روح اسيدي روح. والشكاير 3000 الوحدة ها؟ ايه اسيدي روح روح. هاي بسم الله. اتكلوا عليك الله. يتسمى ما سخنتش مليح. واش حال؟ كنت عمره ولا؟ قلت لي vacances. ايوا كنا نداويو. ربي يجيب الشفاء، الله يجيب الشفاء. يسلمك. بلاش كان قاعد ايوا قلت لي؟ ايوا راك تبحث فيا ولا واش؟ ما وش دواء شيرة واش دخلك؟ كل شيرة واش كاين؟ الله يعاونك اسيدي. de toute façon الدنيا كاع راهي تبريكولي ماشي غير انت. سي محمد سوق وخلينا tranquille يرحم والديك. واش زعما حنا taxieurs كيما الحفافين نخدمو ونهضرو، انا ما كان. فريد جابك ربي. فاطمة ديالنا ça va؟ ça va. لاباس؟ ça va. الحمد لله. هذاك اليوم بعث لك 10 باكيات. والله تاع 5 برافو، t'es commerciale كبير ها؟ واش ça va؟ زيد لي دروك. Bien sûr نعطيك كارتوشه كامل. في غرضك في غرضك باع في غرضك. هسه دوك نجيب لك دراهم ما. راح يجيب. دخل هذا الدار. علاش انت واش راك دير هنا؟ دخل هذه الدار. حتى تعطيني ال sac. يا ربي. واش راك دير هنا؟ والو واش راك دير في داري؟ هاد واش راك دير هنا؟ عمي عيسى عمي عيسى يعني عينيك صباعك. سي عيسى راك ما دير والو في بالك ماشي. واش راك دير هنا؟ فهمني واش راك دير هنا؟ عمي الحاج دوك الحاج حجيت معاك انا الصرفه، حجيت معاك انايا الصرفه. اصلا واش ما تسلكوش انت وباباك، ما تسلكوش، نجيلكم الكرامطة تما بندوبة والله يديك الهبية. يا طفلة هيا صوبة وين فاطمة؟ وين كي؟ يا سيادي يا سيادي، مسلمة مسلمين ونكتفل يا سيادي. افتحوا بيبان، افتحوا بيبانكم، افتحوا بيبانكم، خلوني نشوف، خلوني نشوف يا سيادي يا سيادي. لا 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 زيد زيد. واش كاين؟ شنو هذا الهم هذا؟ موسى شنو السوء هنا؟ تيشوفوا. شوف واش تشوفوا؟ زهرو. شوفوا زهرو. هاتي يدك هاتي يدك. مسلمة ومكتفة لكم يا سيادي، مسلمة ومكتفة لكم. سيادنا راضيين عليك، سيادنا راضيين عليك. عندها البلوز، شكون هذه؟ يما. راضيين عليك يا خليقة. يماك. راضيين عليك. البيبان مفتوحين، البيبان مفتوحين، مفتوحين. مسلمين ومكتفين يا سيدي، مسلمين ومكتفين، مسلمين. يماك شوافة. عندها بزاف، علاش ما على بالكش؟ مسلمين ومكتفين، مسلمين ومكتفين. هاكي معرفهم، هاكي انت معرفهم، هاتوا لي معروفي. مسلمين ومكتفين، مسلمين ومكتفين. يا بابا. راضيين عليك، راضيين عليك، راضيين عليك. نورك. اعطوني معروفي. هاك. مسلمة مكتفة، مسلمة مكتفة. مسلمين ومكتفين، راضيين عليك، راضيين. مسلمة مكتفة. كي تكمل قولي لها غادي في الصالون، ياك؟ راكي رايحة، خلي يماك تختار. هاني خليتها. تيرجوهاش. شرع سليما في تطوير. ما تخلط ليش الريم مع الهوكارة؟ ليش خلط؟ فراد، فراد. وشنو؟ بداش دير لي الطابلة كيما هذه. نهار تجيب la sixième. هذا لو كان يربح ال sixième دير له طابلة دخان، ولو كان يدي certificat d'études دير له كيوسك. انت يا واحد الحمار كومرس عايم ماك مع النساء وغمها. قل لي، قل لي، او قابل السومه. ايه 31 وراه موافق. صح، اعطيني reçu signé. signé؟ ولا شي ما وقتاش سينيتي انتيا؟ اختي تعرف ال signature نتاعي. يا وفيق بابا، صرافيكات لا كنت فيهم. وعلاش؟ انا نسرقو. انت ما تدخليش روحك. هاو جاك، هاو جاك. اسمع، هذا اللي عند الباب هذا يطلب على السيمان، شكون هذا؟ هذا اللي قلتوا لي يا سلام سيهنا ولا؟ هذا. عاود سنا في دحمان دوك يحبط لعندو. صح، شحال قلت لك كاين هنا؟ 700. 700. وعلى 700؟ هما في الحقيقة يعملوا 900. 31 شكارة ب 30000. بصح ديت الباي تاعي حقي. خصني ما نمدهم لك. حسنة. trafic تاع يضرب لي. ها؟ وتعرف يا شيخ، ديال المؤسسة هنا الرمل، ال ciment، الياجور، الحجر، ما طلق والو. عندي هنا في الدار. الحاجة زليخة ربحي شوية هنا، ربحي. أنا مشغولة، قول لي شحال حب يزيد ciment؟ قال لي نسحق 30 شكرة زيادة، بصح نقصي له السوم. لا لا ما نقصش، لا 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 لا. صح. يسلمك. وين ماشي؟ السيد اللي قدام الباب. وال ciment. وال ciment. تفضل. صح. دحمان، إلا يسحق la faïence وال carrelage قول لي. ما تنساش، إلا خصو الحديد قول لي أنا ثاني. روحي ديري لنا قهوة فتيحة. روحي بنتي، روحي ديري لنا قهوة. أيوا فهميني دروك يا لالا، أنت من دخلتك هاد التجارة تاع ال ciment والياجور؟ وعلاش؟ ملي حليت حوانت، هاني نبريكولي كيما أنت. تبريكولي، تبريكولي. صح، شحال دخلنا في العملية؟ شحال دخلنا؟ والله غير تضحك. اسمع، ال commerce نتاعي أنا. نتاعك أنت؟ أنا. مليح، كل واحد راه داير رايو في الدار، كل واحد راه بايع ال commerce. اسمع، أنت كاك تبيع في الحديد والموتورات، كاش واحد دخل روحو فيك؟ صح، أما لا فهمتيني مليح. أولا المكان ما دخلك، وثانيا هاد التجارة نتاع ال ciment وتاع الياجور وتاع الدخان والشمة من اليوم خلاص. شيخ، علاش دخلني في les affaires تاعها؟ يا عنده الحق، وشنو هذه خلاص؟ يعني التجارة اللي خارجة على القانون ممنوع. شيخ. أما دي أختك روحي تقعدي لها. شيخ، على حسابك أنت كيفاش راح تدخلوا في القانون؟ ها؟ سهل سهل. زليخة. شكون رب العائلة؟ أنت هو من بعد. أما لا القانون العائلي يقول اللي تاجر داخل وخارج البيت لازمو يخلص الغرامة. بصح أنت ما راكش دار الغرامة الشيخ، ها؟ اسمع، أنت ما تجيش تقول للشيخ ما غادي تبقى لك حاجة كاع ما على بالك بها، فهمت؟ أنت ويماك راكم تخلصوا الغرامة على الدخان اللي راك تبيع فيه ولا على ال ciment والياجور، لا. أما لا غادي نفهمكم. هي الدولة ما راهيش طايقة، ما عندهاش وقت. لا هي بالسيارات بلا douane بالداخل والخارج، قلت أنا نعاونها ولا هي مع الناس الغرامة. هذا انت راك تخلص الغرامة؟ لا انتم تخلصونا اللايم. مالا هاد الشيء يسمى chantage. كثار sabotage. لا ماشي bandage وتغلقوا فهمكم خير، لا فهمتوا؟ اما لا من اليوم عندكم 50%. شيخ ما تحسبنيش كي العجوز انا، ما رانيش نخدم في الذهب وال ciment، من نجيب لك انا؟ ذهب صار هكذا. اما لا اسمع، انا نبيع الذهب بصح هو يبيع الغبرة. غبرة؟ La drogue. Drogue. ايه يبيع la drogue. Drogue؟ الناس راهي دايخه وبغيت تدوخها. تسمعش يا شيخ، هي ما تفرج بين الفارينه والبيكربونات تجي تعملها. Mais واش هذه فهمني؟ الو غير شوية برك الشيرانه ما شيره كيف 50%. Non شيخ. اسمع هاي ما كان لا non لا بابك لا شيخ لا والو، فهمت؟ عندك 50%. ما كنت تتكلم عن الديمقراطية هذه ياك كنت تقول دي احنا حرين. اما لا شوف الدخان ولا الشيره ولا الشمه كيف 50%، وانت كيف 50%. بابا وكان ترقص لها شوية يما خاطر يتعاون فيك. اسمعي انت روحي خلصي الغرامة في الكوزينة، هيا نوضي. انا تاني صح. روحي بنتي روحي. 50%. نعم صح 50. هذا تاعكم في زوج. وهذا تعمل هذا خاطيكم هذا. خاطيكم. تاعنا هذا. خاطيكم هذا. جيب لي 42، اعطيني 42. انا لك 42. سي بونام. استكا. 29 30 31 32 راكي تشوفي فيهم راهم سوا. محقق ما يخص والو. يا يما هذه الخطرة الثالثة اللي راني نحسب فيهم. صح. اسمع انت ال ciment والحديد خلاص؟ ايه وراه طالب 31 طن زيادة، بصح قال لك نهار الجمعة الشيخ. الله يبارك. هاك دراهمك. محسوبين؟ محسوبين. اسمع واش هاد الباكيات كامل؟ ال costume قميصه وصباط. مسيو داير 100 دراهم الطاقة. Bon نرمي دراهم من الطاقة. ها عندي اجتماع مع ناس الفوق، ها ربوب المال. بغيت لي نمشي عبد انا. لا عندك الحق. هيا روح انا غادي نحمم ونجي. اسمع انت روح شوف السيد اللي باغي يجيب لي 31 طن قول له يزيدني 35. 35 اخرى زيادة. D'accord. اهلا سي عيسى، مرحبا. لاباس؟ لاباس؟ اهلا سي عيسى، واش راك؟ خير؟ قلقتوا؟ ها؟ جيت شوية مؤخرا. زنقوا واحد زنقوا. شكون هذا يا سي بوعلام؟ واش راه يدير هنا؟ راه مشتري كما هو كما الناس اخرين. مشتري؟ نعم. واش يشري هنا مشتري؟ واش يشري؟ هيا نوض. ها ماشي fréquentable. هيا نوض. هيا على خير. Bon ما يجيوش هادو. طب هيا قعد اكتب. طاكسي. هيا حل. تفضل يا سي عيسى. واش بك يا راجل هبل؟ ما حيش يغمض. واش ما جبتش هذا؟ بوه عليا بوه. حيت لغمك برد قلبك. ويا انت قاعد على شعرك كاش ما قلت لك انا؟ انا اللي قاعدة في الدار مانيش في الزنق. اي ما تعرفش تخدم؟ اي شوية. قول لي حشمت تخرج بلاش لاغم. يعني عريان انا. راه جيبي لي الصباط والصلاة. ما عليه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا من فضلك سي ابراهيم. ايه سي ابراهيم توفى الله يرحمه. الله يرحمه ويسعده. محمد هاك خلي هادو عندك الله يرحمه. بصح طابلوات عند مرة. طابلوات؟ ايه مراد طابلوات تاع سي ابراهيم الله يرحمه ما على بالش وين راحوا؟ ما عند الحفاف. صح اللي طالع الفوق انا. ايه روح شوف راه ما عند الحفاف راك تشوف فيه وين راه. ذاك ال moustache هذاك هو. روح ليه. يعطيك الصحة بارك الله. لا مزية صح. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت هو الحفاف؟ انا عليه. واش كاين هنا في الحومه؟ كل شيء راه مغلوق وما كاين حتى واحد. هم حازنين. لا سي ابراهيم الله يرحمه. الله يرحمه. justement حنا جينا نشوفوه. لاخاطش المرة اللي فاتت جينا مع القور لهنا وتفاهموا معاه باش يدوا عليه الطابلوات. الحقيقة هما تفاهموا معاه ب 20 مليون. بصح ولكن انا قلت له زيدوا 5 ملايين هكذا ولات 25 مليون. 25 مليون؟ 25 مليون. على كل حال الا ما تقدرش حنا نروحوا نشوفوا عياله. استنى راجل استنى. الصور داهم هنا؟ راهم موجودين. اصبر ادخل. هاي اروح. طيب بالعقل برك بالعقل. هذا كان عزيز عليه بزاف كان يحبه. بصح ماهوش في الحساب. كيفاش هذا ماهوش في الحساب؟ ايه ماهوش في الحساب قلت لك ما هذا ما يحبوش القوال. غرديه عندك. غرديه. يا تعرفوا انتوما؟ انا علمتك في الحانوت وخلاص. زريقة. اش كاين؟ مازال ما تعلمتش تسقمها وحدك. ما باش تطلع الحبوبه تاعك. استنى. ها هكذا. ها هاي هاي. اسمع. ما تروحش الدفينه تاع سي ابراهيم. دابا راه الدفينه انا دروك الطيارة كي نديرها؟ ايه سمح. جيب لي الفاليزه، روح جيب لي الفاليزه. فتيحه فتيحه. يا روش يا ياسر بس ربا وراح. هم رايحين يهبطوه. ازرب. ايه زعما. بابا ما تنساش تروح الدفينه تاع سي ابراهيم. الدفينه كي ندير لك سم روحي les affaires التليفون les rendez-vous ما نقدرش بنيتي. يا حبابا كيف نديرو عيب؟ شوفي يماك تروح تعزي وقولي لدحمان يروح معاهم للدفينه. يمي الله يرحمها بنيتي الله يرحمها. الله يرحمه ويوسع عليه. واش راك تواسي؟ وين راك رايح؟ راني نطبق ماكش رايح الدفينه انت وطني. اي oui الله يرحمه ويوسع عليه. انا ما يرحمه ما نقدرش. ما نقدرش تعرف دخلات وخرج les affaires بزاف. شغالات. بونكا ادخل بونكا خرج بونكا ادخل بونكا خرج بونكا. وانت روح روح. تروح الطبلة واش كيفاش؟ نخليها سي محمد. محمد؟ ايه سي محمد عنده confiance ولا؟ ما تخافش عليها ما عنده ما يصرى لها. خويا نخاف انا نخاف سي نخاف. وشوف شي واحد يروح في بلاصتك ما نعرف انا. حتى في الحسنات تحسدونا دوك انتوما. خلاص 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 اديها معاك. ايه نبيع. لا لا يعطيك الصحة. ايه نديها معايا. انا مع سي ابراهيم نروح للدار الاخرى سمعت؟ صح. يرد بالك خاصك على خير. سلامة. الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه ويوسع عليه. شغالات كان ناس ملاح هو. ناس ملاح. شغالات ايه شغالات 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 شغالات. يا مراد مراد واش كاين؟ اجرب. انا جاي. احمد واش كاين؟ لا تبكيش، الله يرحمه الله يرحمه. اش بغيت ديرها؟ البارح كان هنا اليوم ما بقاش. دايم الله. وكاع نموت الشيخ. دايم الله. شوف قبل انت معاهم شوية هنا في الجنازة. انا ماشي. ما تحضرش الدفينه؟ لا عندي دفينه تاع ولد عمي. ولد عمي؟ وين جنازه؟ لا لا هذا ولد عمي جديد ما تعرفوش انت. جديد؟ شوف قابل انت هنا وانا نقابل لهيه. ها؟ فهمت الشيخ. روح. نتكل عليك. روح الشيخ. الله يرحمه. دايم الله. يقول لك عبد فينا اخويا. مراد مراد هكاك الريحات قول من عندي. ها طب مليح. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا دحمان اروح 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 طبق معي الطبلة اروح. واش قاعد يحكي بويك؟ ما كاين والو. وثاني ما يجيش. ها روح روح يصاحبو. انا ما جيت. ما سمعتش معلم قبيلة واش قال لي؟ واش قال لي؟ قال لي تحب تريد ولا ما تضربها ضربه لنا. دحمان هاي غولو. يا اخي معليش انا محمد. محمد انت ما تجيش. راك سمعت معلم بودك يا خويا عبد الرحمن. كيما سي عيسى على بالك واش قال لي؟ واش قال؟ قال لي شوف واحد يروح في بلاصتك. معلم محمد صح مختار. هاي هاي صح صح الله يرحمه. لا اله الا الله. الجن وراسهم. بسم الله بسم الله. لا اله الا الله رسول الله. دول الجن تحمل. وراح نغشي غشي ما صارش بينا المختار، رانا غير حنا هنا. حباب ربي وراح. حفيظ يا حفيظ يا حباب ربي يا حباب ربي وين راكم؟ على منك تحوس؟ على حباب ربي. ما يسكنش لهنا يا روح. هيا شفت يا وقال لك ما يسكنش هنا. راك دربت مختار. هاي هاي الحفاف انت ما تجيش. انا جاي انا جاي انا جاي انا جاي انا جاي. اسمع. شكون هذوك اللي داو الطابلوات تاع سي ابراهيم؟ هذوك كور. اذا سي ابراهيم حي فاهم معاهم باعهم لهم. اسمع هذه هي. انت ما راكش تلعب في اليوم باش المخلوق هذا. انا نلعب اليوم باش. انا نعرف. عطاو لي 5 ملايين هم هنا. واش هادو 5 ملايين؟ طابلوات تاع سي ابراهيم باتهم 5 ملايين. سبحان الله يكذب ولا؟ راك sûr؟ هم هنا واجدين، دوك نعطيهم لك بدهم مخلوقه. لا لا خلي لهم بعد نولوا من الجنازة طيح بهم. صح صح صح. لا روحهم ولا تروح. انا غير ملي عايد يدير لك الصوار تقدر. لا ما تخممش ما تخممش ما تخممش. اي اي بالعقل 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 بالعقل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 حضرات المتصلين على شركة الخطوط الجوية الجزائرية والمتوجهين إلى فرانكفورت على رحلة 2070. أرجو منكم أن تتقدموا إلى الركوب. Passagers étrangers à destination de Francfort sur vol 2070. Veuillez vous présenter l'appartement.